السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا وصفة جديدة وكمان مختلفة هنعملها مع بعض خطوة بخطوة. وصفتنا النهاردة سمك السلمون بصوص الترياكي، وهقدم معاه رز بالشبت وخضار سوتيه. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا طاسة هنحط فيها تقريبا معلقتين من زيت السمسم. لما يسخنوا كويس خالص هنزل فيها شرايح بتاعت سمك السلمون. انا مقطعاه تقريبا 2 سنتي حسب رغبتك بقى. بسيبه تقريبا من 2 ل3 دقايق. لما بحس ان هو بدأ يستوى 3/4 سوا، يعني بيكون اللون بتاعه اتغير بقى فاتح خالص كده، بيعتبر ان هو استوى. شايفين انا دلوقتي حطيت السمك، ما بحركوش خالص لان انت لو حركتيه بيتهري. والسمك ده من انواع اللي هي بتستوي بسرعه جدا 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 ومبياخدش وقت. مش هحط له ملح، مش هحط له اي حاجه. انا عاده بعمل سمك السلمون بالملح والفلفل بس. انا بنزل على فكره، انتوا برضو لو عايزين الكميه، انا ما قلتش اي كميه لان زي ما انت عايزه. انا مثلا عامله كيلو، انت عامله عايزه اكتر عايزه نص كده زي ما انت عايزه. انا حطاه على نار مش يعني اعلى من الوسط شويه، عشان خاطر ما يتحرقش على طول وفي نفس الوقت ما ينزلش ميه. انت لما بتعمليه كده بيكون ايه، نزل صوص بسيط جدا بيستوي فيه على طول. انا رشيت رشة فلفل اسود بس، هو ده اللي انا حطيته عليه. شايفين اللون بتاعه؟ ببدأ اقلبه على الناحية التانية. الناحية التانية بتكون تقريبا حوالي دقيقة، ما بتاخدش اكتر من كده. وانتي برضو هتلاقي نفس لون السمكة كله خلاص بقى واخدة لون واحد زي ما انت شايفة كده. برضو حطيت رشة فلفل اسود، وببدأ ايه احضر طبق واطلع فيه. انا طلعت في السيرفيس ده، طلع كل السمك. في نفس الوقت ده على فكرة انا بكون بعمل رز ابيض عادي خالص ما فيهوش اي حاجة. في بولة فاضية حضرتها هحط 3/4 كوباية صويا صوص، ونص كوباية خل ابيض او خل رز اللي عندك، نص كوباية عسل نحل، ومن 2 ل3 معالق نشا، وكمان نص كوباية مية او كوباية، يعني حسب ما انت تحسي الصوص انت عايزاه سميك ولا عايزاه خفيف شوية. بفضي بقى كله على بعضه، ادي المية وهحط كمان الصويا صوص. الصويا صوص ديت بتكون مالحة، فعشان كده انا ما بحطش ملح خالص. وخلي بالكم شايفين دي من النوع اللي هو المركز الغامق جدا. لو انت جايبة الفاتحة بتحطي كوباية او كوباية وربع منها. واحط العسل. العسل دوت هو اللي بيعدلك الطعم، يعني اللي هو المالح قوي مع العسل بحطه. لو ما عندكيش عسل ممكن تحطي تقريبا 3 معالق سكر بني، بيكون كويس جدا معاه. وهنزل برضو، خلوا بالكم كل ده على البارد، انا ما حطيتش اي حاجه. النشا برضو، لان انت ما ينفعش تقلبي النشا في حاجه سخنه. فكله اهو منزلاه على بعضه على البارد، وهبدا اقلب فيه لغاية ما النشا ده كله يدوب والعسل يدوب وكله يدخل في بعضه، ما يبقاش فيه اي كلاكيع وكده. في نفس الوقت انا بعد بكون محضرة طاسة على النار، يا اما الطاسة اللي انت عاملة فيها السمك، او طاسة نظيفة. لو انت هتزودي الكمية ممكن تشيلي بقى لو انت زودتي الكمية بتشيليه تحطيه عندك في التلاجة عادي جدا، تعملي بيه اي حاجة تانية مع تشيكن، مع اي حاجة، مع لحمة. يعني الصوص ده بينفع مع اي حاجة برضو، بيكون جميل جدا. الاكلة دي طبعا تعتبر اسيوية، يعني من زي التشاينيز واليابانيين وكده. انا دلوقتي بقلب في الخليط اللي انا عملته ده لغاية ما ابدأ ايه يسمك. انا ايدي ما بتتشالش منه على طول، شغال عليه والنار مش عالية علشان خاطر ما يتحرقش من تحت. اهو الرز زي ما بقول لكم خلصته. الاكل ده لازم تتقدم على طول، يعني ما تقعدش وقت كتير. هنزل عليها بنص كوبايه من الشبت. الشبت ده بقى بيديله طعم جميل وحلو جدا. الشبت مع الاسماك يعني ممكن تعملي، يعني مش كل مره نعمل مع السمك رز
بني، رز بالخلطة اللي هو البصل والفلفل والحاجات دي وكده، لا، جربيه بالشبت مع اي اكلة سمك، بيكون جميل جدا وبيدي طعم حلو في نفس الوقت مفيد. عارفين احنا محتاجين اي خضروات في الزمن اللي احنا فيه ده دلوقتي. بس بقلبه كده واطفي عليه خلاص. شايفين بدأ يسمك وهو طلع الفقاقيع بتاعته، يعني خلاص، يعني يعتبر ان هو ايه، صوص الترياكي جاهز اهو. انا عايزه اخففه زي ما قلت لكم، بخففه، عايزاه سميك زي ما انتوا عايزين. انا بنزل السمك السلمون فيه بالصوص اللي نازل منه ده، ما تقولوش ان هي دي ميه وكده، لا، ده كويس جدا وتنزلوها معاه. شايفين انا ما بقلبش، لان شايفين السمك على طول، يعني مجرد ان انت هتقعدي تقلبي فيه هتلاقيه مفتفت كله. ادينا كده اهو خلصته. بكون محضره في نفس الوقت دواق، وبحط فيه زيت سمسم برضو. تعرف الاكله ديت يعني مهم جدا ان انتوا تعملوها بزيت سمسم، لكن لو ما عندكيش خلاص مش مشكله. في نوع من الخضار اسمه براعم بروكسل، او هي براعم الكرنب، يعني الكرنب الصغير بتاعنا ده، بس هو اسمه كده يعني. دوت بتلاقيها في السوبر ماركت وكده هوت. لو انت مش لاقيها مش مشكله خالص، بتحطي اي خضار انت عايزه تحطيه مع بعض. دي جميله ومفيده جدا. ممكن يعني لو عايزين تعرفوا معلومات عنها ممكن ايه، اكتبوا لي في الكومنتات وانا اقول لكم. عندي برضو جزر مقطعه شرايح، بنزل برضو اقلب فيه شويه. يعني انا مثلا قلبت دي تقريبا دقيقه، دقيقه ونص، وبعد كده بنزل عليها بالجزر. ما بياخدش حاجه لان انا مش مقطعاه، انا مقطعاه خفيف، يعني طرنشات خفيفه. انت عارفين الخضار ده طبعا مفيد جدا جدا جدا، يعني لو الواحد يقدر ياكل الخضروات دي على طول يا ريت يعني. الخضروات دي ما تكونش مستوية قوي، لو انت حباها مستوية ممكن تعمليها تسلقيها وبعد كده تحطيها في التلاجة شوية علشان خاطر يفضل اللون اخضر زي ما هو، وبعدين ترجعي تحطيها في الزيت السمسم في الواقع. وادي كمان عندي الايه البروكلي، شايفين انا مقطعاه برضو خفيف علشان خاطر يستوي معاكي بسرعة. الخضروات ديت ما بتكونش يعني بتكون بتقرمش كده شوية، مش ان هي تكون مستوية خالص يعني. باخد كل الموضوع ده في حوالي 3-4 دقايق بيكون خلاص خلص. شايفين؟ وكده السمك بتاعي بيكون انتهى، والرز بتاعي انتهى زي ما انتم شايفين. وانا كمان عملت شوربة بطاطس بالمحار او بالجندفلي زي ما انتم بتقولوا. وكده الفيديو بتاعنا يكون انتهى. شايفين ما شاء الله الرز جميل جدا. وادي الصويا صوص انا صبيتها فوق السمكة كده، وجنبه الرز بالخضار. وجبة متكاملة صحية. رشيت شوية سمسم، في ناس بترش كمان سمسم اسود، انا برش حبة البركة كمان يعني زيادة من الافادة. ادي وجبة صحية ولذيذة وشهية، يا رب تكون تعجبكم. يلا بقى ما تنسونوش باللايك والشير وتعليق، لو عندكم اي حاجة ياريت تقولولي. ويلا مع السلامة.